وينضم إلينا من لندن كليزمان موراتي مدير مؤسسة باريتو للأبحاث والاستشارات الاقتصادية. أهلا وسهلا بك سيد كليزمان. في البداية لو تحدثنا عن ما تفقده روسيا من جراء هذه العقوبات من احتياطياتها من النقد الأجنبي أو العملة الأجنبية، يعني مبالغ ضخمة جدا، كيف ترى تأثيرها على روسيا؟ أول ما يجب أن نفهمه فهو أن هذا الاحتياطي يستند إلى فئة ثلاثة. لدينا الأوراق النقدية مثل السندات والأسهم، لدينا العملات، ولدينا أيضا الذهب. بالنسبة إلى العملات الأجنبية، الكثير منها موجود في البنوك المركزية الخارجية وهي مجمدة. بالنسبة إلى الذهب كله في البنك الروسي المركزي، وبالتالي هذا متاح ويمكن بيعه، مع أن الكثيرين لن يشتروا بسبب العقوبات وتبيعه روسيا بقيمة سوقية متدنية. لكن روسيا تدرك ذلك لأنه لديها مداخيل من مواردها الطبيعية وسلعها، وهذا سيبقيها تتمتع بالسيولة لفترة طويلة. نعم، أفهم من كلامك سيد كليزمان أنه كان من الأحسن لو اعتمدت أكثر على الذهب بدل العملات الأجنبية؟ حين يكون لدينا هذا العالم المتداخل ماليا، لا يمكن لأي دولة أن تفعل الكثير من أجل أن تستمر وتصمد إذا كان محرك اقتصادي الرئيسي خاضعا للعقوبات. وبالتالي روسيا يجب أن تفكر فيما هي مستعدة لخسارته لفترة طويلة الأمد من أجل مكاسب قصيرة الأمد. مع مرور الزمن ستكون روسيا أكثر انعزالا من الأسواق المالية العالمية، وهذا ما يجب على بوتين أن يفكر به. وبالنظر إلى سلعها واحتياطي الذي تملكه، هذا ما يجعلها مستمرة، ولكن يجب أن تنوع في المستقبل إذا أرادت الصمود. طيب، فك الارتباط مع الدولار هل يمكن أن يكون حلا للمشكلة مثلا للتخفيف؟ هذا ما تحاول روسيا القيام به، وبالنظر إلى أنه لا يمكنها أن تجري تداولات بالدولار، هي تعتمد على الRMB وهو العملة الصينية من أجل أن تسهل صادراتها وكذلك من أجل وارداتها. ولكن كلما اعتمدت أكثر على الصين صار ذلك متعبا. تحاول أن تجد حلا وسطا، ولكن بالنظر إلى أنه فقدت قدرتها على التداول بالدولار سوف تعتمد أكثر على الصين على المدى الطويل، وعليها أن تسهل ذلك من خلال الانفتاح أكثر على التجارة الصينية والدخول أكثر إلى الأسواق الصينية وكذلك الهندية بدلا من الغرب. إذن الصين والهند باب للنجاة في هذا الأمر. نعم يمكن، فروسيا تدرك أن الغرب غير مرتاح لفرط اعتماده على واردات الغاز من روسيا، وبالتالي هي تخشى من أن أوروبا سوف تسعى إلى فك ارتباطها واعتمادها عن روسيا، وسوف تتوجه شرقا من أجل شراء المزيد من النفط ومن أجل أن يكون لديها هيكليات شركات تدعم بعضها وبالتالي تنمو وتتطور مع الوقت. وبالنظر إلى الطلب في العالم سوف يتزايد مع الوقت في العقود المقبلة، وبالتالي من المفيد لها أن تتوجه شرقا. سيكون لديها شركاء ربما أكثر مصداقية وأكثر موثوقية مقارنة بالغرب. شكرا جزيلا لك كليزمان موراتي، الخبير أو مدير مؤسسة باريتو للأبحاث والاستشارات الاقتصادية، كنت معنا من لندن.